الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أرسله الله ليكون للعالمين بشيرا ونظيرا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخوتي في الله، إنه لشرف كبير لي أن أقف الآن بين أيديكم في رحاب لإلقاء كلمة المتواسية تحت عنوان كلمة لا إله إلا الله، معناها ومقتضاها. إنه موضوع يحتاج إلى وقفة طويلة، ولكني أريد أن أقتصر على حديث وجيز عنه. أيها المستمعون الأكارم، إن الركن الأول من أركان الإسلام هو الشهادتان: شهادة أن لا إله إلا الله وشهادة أن محمد رسول الله. وهذا الركن هو الأساس الذي تقوم عليه بقية الأركان وتبنى عليه جميع أحكام الشريعة الإسلامية. فإن كان هذا الأساس سليما قويا استقامت جميع الأعمال وكانت مقبولة عند الله تعالى. وإن اختل هذا الأساس فسدت جميع الأعمال وصارت هباء منثورا، وصارت كسراب بقية يحسبه السمعان ماء حتى إذا جاءه لم يجدوا شيئا، وصارت كرمد اشتدت به الريح في يوم عاصف، وصارت تعبا على صاحبها في الدنيا وحسرة وخسارة يوم القيامة. إن الشهادتين أيها السعادة لهما معنى ولهما مقتضى، ولا بد للناطق بهما أن يعرف ذلك المعنى ويعمل بذلك المقتضى، وإلا فإنه لا ينفعه مجرد التلفظ بهما. ومعنى شهادة أن لا إله إلا الله الإقرار، فإنه لا يستحق العبادة إلا الله، وأن كل معبود سوى باطل، ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل، وأن الله هو العلي الكبير. ومقتضى شهادة أن لا إله إلا الله أن نفرد الله بالعباد فلا نعبد معه أحدا. فإذا قلنا نشهد أن لا إله إلا الله فقد أعلنا البراءة من كل معبود سوى الله، والتزمنا بعبادة الله وحده وفعل ما أمر به وترك ما نهى عنه. ولذلك لما قال النبي صلى الله عليه وسلم للمشركين قولوا لا إله إلا الله، فهموا من ذلك أن يطلب منهم عبادة الله وحده وترك عبادة الأصنام، فامتنعوا منهم أن يقولوا هذه الكلمة واستنكروها وقالوا أجعل الآلهة إله واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أيها الناس، إن من مقتضى شهادة أن لا إله إلا الله أن نقيم الصلاة، فإنها الركن الثاني بعد الشهادتين. قال تبارك وتعالى في كلامه المجيد: فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. ومن مقتضى شهادة أن لا إله إلا الله أن نؤتي الزكاة ونصوم رمضان ونحج البيت إن استطعنا إليه سبيلا، ونفعل الواجبات الدينية ونترك المحرمات. فقد قاتل الصحابة رضي الله عنهم بقيادة أبي بكر الصديق
من منع الزكاة وهم يقولون لا إله إلا الله محمد رسول الله. وقال الصحابة إن الزكاة من حق لا إله إلا الله. كما أن الشرك يناقض مقتضى هذه الكلمة وينافيها، كذلك سائر المعاصي التي هي دون الشرك تنقض من هذه الكلمة وتقلل من ثوابها بحسب الذنب الذي يصدر من العبد. فمطلوب منا نحن المسلمين أن نعلم معناها ونعمل بمقتضاها ظاهرا وباطنا ونستقيم عليها، فليس المقصود مجرد النطق بها من غير فهم معناها واعتقاد عملها واعتقاد مدلولها والعمل به، فإن ذلك لا ينفع ولا يجدي شيئا. وأختم حديثي هذا وأشكركم إخواني على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.